يا ليل يا ليل يا ليل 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 يا ليل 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 يا ليل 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 يا ليل. الله الله. تونسي سيد الرئيس يحب باش كان باش الماء باش يشرب هكا، يحب يدوش، يحب يسيق، يحب يعرس. يا نعم سيد الرئيس يحب يعرس. وحشة وحشة. ظالمني. شكون ظالم؟ الشعب والمعارضة. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم، والنبي صبرني يا بلا يا رب. الصبر من عندك لاجل النبي، لانك انت اللي عالم بالحالة اني طالع من مظاهره لمظاهره ودي هتحرق دمي. اليوم من عالم الرياضة ربما، حيث وصلتنا اخبار حول عوده بطل من قدماء الرياضة التونسية اللي قاعد يتدرب الان على يدين مدرب شاب وطموح. لا غادي ركز معايا، امشي صحيح. هاي كوع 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 بوع، من وين امشي كوع بوع، امشي. هاي اضرب، هاي شد عندك، هاي هاي الجبال، هاي هذه عند الجبال، وهذه ال CP هذه. لا امشي، حط شوية شوية في الوسط، تعطيني شوية وسط وشوية يمين وشوية متطرف. هاي شد عندك، هاي اكبر شيء دور من هذه واحدة منه واحدة منها. هاي يكبس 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 باش تاخذ سي الباجي، يكبس يكبس. هاي انا نكبس انا نكبس انا نكبس انا نكبس. هو باش ناكلكم قلبكم الكل، هاتوا تشوفوا. انا باش نطيحكم KO الناس الكل. يمشي يمشي. يمشي يمشي سي الباجي، يكبس يكبس اكبس. ما لقيت لي كان انت سي الباجي. شو ما لقيت لك كان انا نظيف، انا الباجي قايد التايسون نظيف. هاي بالله العظيم انا ناكلهم وذنيهم الكل، هاتوا تشوف. امشي هاي تعطيني شوية gauche، هاي gauche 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 gauche. هاي يا حمام يا حمام، هاي هاو ال gauche. هاي هات شوية يمين، هاي هات يمين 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 يمين. هاي غنوش جبالي ديلو كل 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 على بعض. هاي هاي يا ابو شلاكه، هاي هاي انا مش موت يا ابو شلاكه، ما زلت في عنفوان الشباب انا، والله لما ناكلك وذنك حاجات يا ابو شلاكه. هاي امشي اعطيني صح gauche droite. نجيك يا قصاص، لحظة برك، لحظة لحظة برك، لحظة يا قصاص انا جايك. هاي ان شاء الله يا الحمدي بعيدة ما نسيتش باش تجيني combat برا تونجيك. امشي يا سي الباجي، يا باهي يا بنين يا بابا الحنين. شو؟ لا يا بوك الحنين هب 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 تبدي هب يديك هب يديك. انت مالي قلت لك ما عادش عاودها بوك الحنين، قالوا بوك الحنين، انا بيت بك انت. الحقيقة كنت نتمنى انه اوباما يعاود يفوز ب mandat ثانية، لذلك انا تراني فرحانة. واليوم شكون هو اللي تلفت زاده؟ ناقصك انت زاده. allô oui، ما نجمش، سوري ايم سوري اي كانت. يا اخي ما تفهمش بالانجليزي. فين امان؟ الحكاية يطلب يعود من البارح مرجني. يا ولدي شكون هذا زاده؟ اوباما يا طيمه، اوباما اوباما جاي. اوباما عنده مشكلة في الكونغرس، يحب نطلع نفضفاله انا ناقصه انا. وحقوق الانسان والوعود، وثانيا الرجل هذا يقول ما لا يفعل ويفعل ما لا يقول. وقت اللي يبدا يتحدث على حقوق الانسان تبدا الناس تتعذب، وقت اللي يتحدث على الديمقراطية تبدا يعني الفظائع الكل اللي تتصورها في مخك، ولهذا ما تصدقوش ما تصدقوش ما تصدقوش. اليوم هذا الرجل لا يصدقه الا غبي او متواطئ، تونس لهم اغبياء ولهم متواطئين، اذا كان ثم ناس تحب تصدقوا الله يساعدهم، لكن انتم الشعب لا تصدقوه، يلزم يمشي. هذا هو الحل الوحيد لإعادة. ولا باس؟ لا واقف على رواحتي وجا راجل هز كعب عظام ومد كعب حلوة فلي، قال لي ذوق المقراطية، وانا ماني مشني موالف بها حرقتني. شوية ضجة وصفت الأجيال التي تخرجت من جامعات بورقيبة ضحية برامج تعليم فاسدة ولا يمكن التعويل عليها، لأنها مستعدة لبيع البلاد والاتجار بسيادتها، وفي حين أنك أنت موجود لهنا قدامي بفضل هذه الأجيال ومجهودها وتضحياتها ودمائها. هل يمكن أن أسألك عن هذا النص أين ورد؟ ورد في الصحافة. أي صحيفة؟ ممكن تسمي لي الصحيفة؟ والله مش عندي اسم الصحيفة، ولكن قريت برشا ردود عليها، ما قريتش حتى تكذيب من عندك. هذا النص ليس صحيح. ليس صحيح. ما قلتش الكلام هذا. ما قلتش. حتى أنه النخبة السياسية الموجودة الآن في تونس تستطيع أن تقول هي هم خريجو الجامعات، بينما أنه نخبة مسيسة، بينما الذين يتخرجون من الجامعات اليوم التونسية عددهم أكبر، نعم، ولكن يتخرجون غير مسيسين، وبالتالي يتخرج ناس يعني بيروقراط، يمكن يعيشوا، يمكن يبيعوا البلد، ولكن. ما همش مهيئين ليشاركوا في فكر سياسي وفي نهضة. مش مشكل، تو ربي يدق الخناب لا تبارك له، ان شاء الله كي الجيران يجريوا سقيحه فينا، ان شاء الله كل براد خليق له وجه كل عباد ربي يعطيه القناص. نبعث بها الى شعبنا ان نقول لهم: اذا رفضتم عملنا بعد سنة سنظل ماكثين على قلوبكم، وسنأخذ سنة أخرى ونعد دستورا آخر، وإن رفضتموه سنعيد الكرة. يا عبد خذ لك عظة من الحياة والموت، ولا دايم إلا إله واحد أحد معروف.